الله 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 الله، مين عم شوف؟ أهلا. خير يا زازا، شو اللي خلى حبك يزيد هيك؟ من يوم يومي بحبك، بس أحيانا بتأذى الواحد لهيك. كأنه اسكندر باعك. شرف زازا أغلو لحم على الشنكل حتى ينباع. والله ما بعرف إذا كنت على الشنكل ولا بالبراد، المهم باعك بقرشين للمنظمة. لا تذكرني بالبراد لأني بتذكر الأسكاية. قلنا وين اسكندر؟ ما بعرف لوين راح، بس بينعرف. ايه، وشو بدك تقلي؟ سمعت انه في شي مهم. مهم كتير، بس بدي منك بدال شغلة. لك معقول انت لهلا عم تساومني؟ مو انا، جدي بيساوم. انا جدي كان بياع دواب. قولي اللي بدك اياه وخلصني. ليك بتعطيني ميماتي مقابلة. بعطيك. لا يا عم تضحك علي؟ قلت لك بعطيك. إذا اللي رح تقوله شي مهم بعطيك إياه. ايه مهم كتير كتير مهم، وبصراحة أهم من ميماتي. أنت عن جد رح تعطيه؟ اعتبره صار عندك. راسه. بدك راسه؟ ايه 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 بدي راسه. ماشي قول. وبيقولوا صعب كتير الاتفاق مع مراد علمدار. يلا قوم، شبك؟ ليش قاعد؟ يلا اسكندر بيك عم يخطف بنتك، يلا. كيف عم يخطفها؟ لك في هاي الدكتورة اللي ولدت مرتك، هي المرة تبع اسكندر. خود هذا راس ميماتي. فيق جوهر فيق، أخذت راس ميماتي. شو؟ خود روح حطه بالبراد. عم تضحك علي خال؟ طلبت راس ميماتي من مراد وهو حبيب قلبي عطاني اياه. خالي سبق وقلت لك ها لا تقعد على الطاولة، أنت دائما بتخسر على الطاولة.